بعد ما نزلت ال vlog الاول للمسلسل وصورت لكم سهوط والقلاع والاحياء اللي صوروا فيها، وصورت لكم الممثلين كمان مع لقطات حصرية وخلف الكواليس، حكيت لكم بالفيديو اني راح نزل جزء تاني لل vlog، وانا عند وعدي، وحاليا راح تشوفوا الجزء الثاني اللي راح صور فيه القبيلة وقلعة انيغول. بس قبل ما ابدأ الفيديو بشكر كل شخص دخل على القناة واشترك، ما شاء الله كنتوا كتير كتار، وعرفت انه الجمهور هو اللي بيكبر القنوات وهو اللي بيصغرها. بتمنى تشتركوا بالقناة وتنشروها لاصدقائكم. مشاهدة ممتعة. الحين بقول لكم يا جماعة انه صار الليل، بس ببشركم انا جيتكم من المستقبل، رح تشوفوا فيديو احلى فيديو انعمل عن ارطغرل وعثمان وهيك. شفت الممثلين كلهم اغلبتن. Mutlaka gelecek. Aklı varsa gelecek. Gayrı sulh mümkün değil. Birbirlerini yerler. Biz kendimizi kurtarmaya bakalım. واكثر شيء كان حبيت جيركوتاي يا جماعة، كان شخص فخم يا جماعة. المهم فيديو كتير حلو رح تستمتعوا. هلا انا بقلب القبيلة، ها هي قبيلة عثمان. شوفوا فرجيكم القبايات. هاي معمل ألبسة، شوفوا ما أحلاهم يا جماعة. هون بساوي الألوان، يعني علي أنا عم بمثلون عم فرجيهم الألوان وهيك. شوفوا هوغلوا لحتى شبعوا. ألوان أحمر وأخضر. راح أفرجيكم. طبعا هي هون محل ما هربت هي البورتشين وهيك راحوا صوب الغابة، بتذكر هون أنا راح أفرجيكم. هي مدخل القبيلة، هاي مدخل القبيلة يا جماعة، مدخل القبيلة الرئيسي. فرجيكم بقلب الخيم ايش في، تعالوا فرجيكم بقلب الخيم ايش في. فاضي. هاي مدخل القبيلة. اوكي. Beyim hayırlı haberler var mıdır? هلا انا جاي بس مشان اشوف الدميرجي والهذا بائع الفخار، بس ابو هذا اللي بيضرب الحديد والثاني بائع الفخار الخاين وينه؟ سمعكم صوتي؟ سمعكم. هذا هو، هذا هو، لا ما هذا هو، فرجيني. صح هذا هو، ما هو هذا هو. شوفوا هي ابو الفخار وهي ابو الدمرجي هون، شايفينه صانع السيوف والبلطات. Hilmi Savcı Bey'ime ne olmuş böyle? Ne olmuş ki? ضل بدعس. هي ما فتلت العادة. يلا خلينا نطلع من المحل. بالمناسبة هون في ثلاث قبائل، قبيلة كاي وقبيلة جيهاتو وهذيك قبيلة سمسة، شايفينها؟ قبيلة سمسة. شوفوا هاي قلعة انيغول، شوفوا على الشاشة الخضراء اللي حاطينها هون green screen. هاي انيغول يا جماعة، هاي القلعة الجديدة اللي راح يفتحها عثمان. هاي كراجا هيسار، ووراها شو اسمه مدري ايش اسمها كانت، قلت لكم انا نسيت اسمها راح اكتب لكم. وهي الغابة اللي بمثلوا فيها وهي كل شيء. والله ما كان بدي افوت بس صابني الفضول. هي قلعة انيغول يا جماعة. انا هلا بقلب قلعة انيغول، ما كنت بدي افوت بس والله صابني الفضول. شوفوا هاي الاعلام. Asker, atlayın. شوفوا افوت جوا القلعة، ان شاء الله ما يكون في حدا. جوا عتمة، لو معي ضوء او شي لفتت والله العظيم. راح افوت ولا ايش خايف انت؟ هون شغلت ضوء بس شو اسمه ما بعرف اذا ببين عليكم شي ولا لا، ضوء الكاميرا بذاته نفسه يعني، عرفتوا شلون؟ انا هلا بقلب قلعة انيجول. طبعا انتم ماكم شايفين شي، انا اسف، مضطر اوجه الضوء على الارض لحتى اعرف وين عم بمشي. ايش في هون؟ هذا في باب هون مقفول. طيب هاي باب تاني مفتوح. okay ما في شي، ما في شي. شو اسمه؟ هاي باب تاني ما في شي يشد اني افوت، يعني نفس الباب. شوف ايش في هون، شوفوا وين جيت. هاي الطاولة اللي بقعدوا عليها اجتماعاتهم. هاي هون. شوفوا وين انا، هي مراية. هاي هاي شو اسمه العرش، يعني عرش السلطان. ماذا تريدون أن أفعل بكم الآن؟ ماذا تظنون أن ليش أنا بوطي صوتي؟ ماذا تظنون أني فاعل بكم الآن؟ ردها علي إن استطعتم، ردوها علي إن استطعتم. شو والله ليش شايل الكمامة؟ ماذا تريدون أن أفعل بكم في هذه اللحظة الآن العبيطة؟ هل تريدون أن أقلع عن التدخين؟ أنا أساسا لا أدخن. المهم هون حاطط جن، يعني والله العظيم حلو. ايش في هون شغلات خلينا نلعب فيها؟ ما في شيء. هي طاولة الاجتماعات اقعد عليها. وقف، هي وسخة، هي شوي نظيفة. بارزني إن استطعت. Hep beraber keyfini sürsek. في غاز إذا بدكم، براميل شراب، عليكم اللعنة. شوفوا هاد طالع من محله، طالعته وقفه وحطه. بطلع معي بالله. عم تلعب بلياردو انت معلمنا عنه بلياردو لما انت عم تلعب. اللي بعرفه انه هذا اقوى vlog، وما حد يقول لي انا احلى، انا احسن vlog عملته في حياتي عن عثمان. يعني ما حد عمل عن عثمان وكان احسن مني، انا احسن واحد. مين هداك؟ okay، هي داخل انيجول. لهلا لسه ما صار لقطات حقيقية داخل انيجول، فانا يمكن عم باخذ هلا لقطات حصرية. صح؟ شايفين ال green screen برا؟ بلاط، سلطان ومركب بلاط، ما يركب برسين. شوفوا هذا هو طلع ما اصغره، مبين على بالخل البهية، بالحقيقة كتير كبير. شوفوا green screen، عشان يلعبوا بالمناظر خلف القلعة، وبنسخوا ال green screen كتير وبحطوا اللي بدهم اياه. okay لحد هون تمام. يعني بصراحة والله العظيم شي شي شي. ايش هي؟ ممكن اعرف؟ تقيلة كتير، خليني اطلع. ولهون خلص الفيديو. شكرا لانكم تابعتوا الفيديو كامل وحطيتوا like واشتركتوا في القناة، وشكرا لكل الناس اللي دخلوا بالفترة الأخيرة على القناة واشتركوا فيها ودعموها وكبروها. شكرا لكم جميعا وسلام.